بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. عايزين نلعب يا شباب، مش هي دي. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله والذي أخرج بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء
أفلح من تزكى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. إن